واحنا الى الان ولدنا ما مسلمينهم كتب بالمدرسة. يلا هاي من يرضاها؟ يلا شلون نحصن الناس؟ يلا شلون نحصن؟ هذا البارحة احد الاخوة مقاتل وعنده 6 اولاد، 6 اولاد عنده كلهم بالمدرسة. قلت له انا هم، قلت له ان كان قلبك لوعو قلبي بعطابه، شو قضيناها نشتري مساسيح ومقاطيط ودفاتر السنة كلها، وتجي نص السنة ندور فيزياء وكيمياء، وتجي نص السنة وندور رياضيات. اي هاي شنو؟ ما تقول لي شنو؟ والله ما لك وزير التربية وحطه بالمطبعه، والله احوله دفاتر وكتب، والله هم ما يشفي الغليل، والله مو هذا الموجود، لا كلهم من اول وزير حتى هذا واللي يجي وراه احطه بالمطبعه واسوي للناس دفاتر وكتب. يلا يلا تفيد. شنو هالمهزله؟ احنا مجتمع نريد نحمية، نريد نحصنه، نريد نقومه، والى الان المدارس تروح للمدير، المدير حاط ايده على ايد وقاعد حيران يقول لك ماكو. ليش المطبعة الوطنية ما تشغلوها؟ ليش ما تشغلون المطبعة الوطنية؟ ليش ما تشغلون المطابع؟ هم هذا النصارى بهن محاصصه، وهم صار بيهن كل من إله وكل من الحزبه. من سود الله وجوهكم قولوا آمين. الله يسلبكم التوفيق قولوا آمين. الله لا يهنيكم بعيشة أبدا. الله يحرمكم من لذة الحياة. الله يجوعكم ويعريكم إلى الأبد. اي والله، بس هاي آمين هم ما تكفي.